بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. صدق الله العظيم. في هذا اليوم 7 يناير للعام 2025، سنة جديدة تمر على أهالي شمال قطاع غزة واحتلال إسرائيلي مستمر عليهم. نقوم اليوم بمشروع تكية الطعام يتم توزيعه على أهلنا النازحين الصابرين المرابطين في جباليا وشمال قطاع غزة، وذلك بتبرع سخي وكريم من مؤسسة السالك فاونديشن انترناشونال. نقول لهم بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا خير الجزاء. شكرا السالك فاونديشن انترناشونال، وشكرا داعمين السالك فاونديشن انترناشونال. نقول لهم بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا خير الجزاء. ونتمنى ان يستمر هذا البذل والعطاء لنتمكن من التخفيف عن اهلنا في شمال قطاع غزة. اللهم هون برد الشتاء عليهم، اللهم أنزل السكينة على قلوبهم، اللهم إنهم جوعى فأطعمهم، عطشانين فاسقهم، خائفين فأمنهم، ضعفاء فقوهم. اللهم سخر لهم ملائكة الأرض وجنود السماء، وفك حصارهم، واحقن دماءهم، وارحم موتاهم، وقبل شهداءهم، ويسر أمرهم. اللهم عليك بكل من طغى وبغى وتكبر واعتدى، اللهم عليك بالظالمين. يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء.